الشوكه بتاعتنا طلعت نظيفه. بصوا يبقى كده ايه، استوت معانا. هنبدا بقى نخرمها كده بالشوكه عشان الشوكولاته اللي هنحطها كده على وشها تشرب منها يعني وكده. هنبدا نخرمها كده. هنجيب بقى كده ايه الشوكولاته. بصوا بالمعلقه، كل حاجه يعني ما نقفش على حاجه، بالمعلقه وانت واقفه تعملي. دوبناها بالمعلقه، معلقتين كاكاو ومعلقه لبن بودر وميه ومعلقتين زيت، مش غير كده. حطهم بالمعلقه كده على وش الكيكه بتاعتنا. ما اقدرش اقول لكم بقى بتبقى جميله ازاي، وحاجه يا حبايبي الولاد اللي بيذاكروا